التلميذ عبد الرحيم كيقرا في المستوى الخامس بمدرسة أسامة بن زيد. تم الإعلان بأنهم غادي يديروا أنشطة موازية كيقولوا فيها بأنها اليوم العالمي ديال الطفل. كيقولوا بأنه تم إشراك الأمهات ديال التلاميذ وفرضوا عليهم يجيبوا 2 دراهم، 2 دراهم. شكون هادو اللي فرضت على المؤسسة ولا؟ كيقولوا شكون هو ولدي اللي قال لي جيب 2 دراهم؟ المدير قال لي جيب 2 دراهم. لاش هاد 2 دراهم؟ الله اعلم. المصير ديالها الله اعلم. حنا الدري وقع له حادث وسط المؤسسة اسامة بن زيد. حنا اللي شنو كنطالبوا من المسؤولين والمجتمع المدني هو رد الاعتبار لتلك العائله، لان هذاك الولد نضرب نضرب نضرب، ولكن حنا بغيناه urgence يمشي للسبيطار لان تم. وفاش وقع الحادث جاو الناس ديال الامن داروا معاينه؟ لا معاينه، لا استشاره، لا اسعاف، لا عنايه، لا شيء. من 8 ديال الصباح وهو في بيت الخطر. لو كان تم الاسعاف ديالو لن يفقد عينه ابدا. لو تم اسعافه بسرعة واستدعاء الوقاية المدنية لن يفقد عينه، وبالاحرى بل سيتمكن من رؤية هذا الحج. لو تم اسعافه لتمكن من رؤيتنا. لو كان استعف في هذيك اللوله فما ما تعرضش للاهمال يقدر يخرج، يقدر يخرج يشوفنا، شوفنا حنا متضامنين معاه. فقد العين ديالو. فقد العين ديالو، صافي. شنو السبب؟ الاهمال، الاهمال. تحملوا المسؤوليه، اللي من تحمل المسؤولية ديال البصر ديالو. مدرسه اسامة بن زيد، الاطار والاطار، المدير. المدير ملي جا باه يقول شنو السبب، علاش ما سعفتو باه، شنو علاه رفد الطفل ودخلوا له حوز مع الطاوله، ما عدل تدهور الحالة ديالو، الحالة ديال التدهورات، العين ديالو مشات. المدير مدير. لو كان قال لك المدير انا ماشي مسؤول، ما عنديش الحق نخرج برا. قال لك شكون هز؟ ما كيقراش عندي قال. طردوا خارج المدرسه. قال ما كيقراش. نكر، قال لك ما يقراش عندي. اذا ملي دخلوا ضربوا، ملي جا الاب ديالو ضربوا حتى هو يبطوا. قال له علاش؟ لان اسره ما يقراش عندي، لان اسره فقيرة ما عندهاش نفوذ، تم استغلالها داخل المؤسسه. مشى من 8 صباحا، اللي مشى للسبيطار ما تبعوا لا مدير لا معلم لا مسؤول، يشمع رئيس الجمعية وحده اللي تبعوا وحده من 8 صباحا الى 8 ديال العشيه، هو داير عملية ناجحه. المدير في نفس الوقت باش يجي باش يستدعي البوليسيه. النشاط ديالو كان عليه يوقف النشاط. كان على المدير في نفس الوقت يصيفط يستدعي البوليسيه وتهز الدري الوقايه، هذا ما قامش. هو هملو خلاه. اهمال بشكل كبير، اهمال. الى حدود نقلوه والديه داو منه النقل. ما داو حتى تدهورت الحالة ديالو حتى. شنو كاع بالضبط؟ هو هملو، هزو من يدو خرجوا برا، ماشي غير هملو، راه خرجوا برا، قال ما كيقراش عندي، ما كيقراش عندي التلميذ. ذلك كمل الحفل ديالو، كمل الحفل ديالو عادي بالديجي بالنشاط بالفراجه حتى الوحدة ديال النهار عادي، ضاحك لاعب، ما لحق الدري، ما جبع عليه، ما لحقوا حتى شي واحد من غيره. هو اللي قام بجميع المسائل ديال جمعية الاباء. هو اللي دار السبيطار، هو اللي عالجه، هو اللي كل شيء. اللي قام معاه وقف معاه. وحتى هاد الساعة دابا راه مازال دابا مقيم معاه في السبيطار. ضد قال ليه الملف ديالو. ملي جينا انت براسك حضرت هنا وما قالوا لك والو، ما فراسك. ملي قلنا له علاش، قال لك الشان ما كيعنينيش كاع انا. حنا ملي جينا نفتحوا باب الحوار قالنا انتم شكون؟ واش انتم فاعلين جمعويين؟ واش عندكم سلطة؟ عندكم نفوذ؟ اجوا هضروا معايا. حتى روح الحوار والتواصل ما فتحهاش لينا. قال لك انا عندي 30 سنة ديال العمل وتجي انت تحدي. الوالد ديالو سجل واحد الشكاية عند الامن. حنا كلشي ماشي راه مقدم. حنا بغينا رد الاعتبار. بغينا رد الاعتبار. معاقبة الحلول الساكنه. بغينا الحماية لولادنا. حنا بغينا الحمايه، خايفين على ولادنا. حنا بغينا نرفعوا من المعنويات ديال ولادنا، بغيناهم يقراو. ويلوحها برا. بغينا مدير الله يجازيك يكون موجود في المؤسسه، يمثل المؤسسة. حنا دابا وحنا اللي بغينا نوصلوا، حنا ولينا خايفين على ولادنا وعلى بناتنا، ولينا خايف ما بقيناش. حنا نريد التغيير، التغيير ولا شيء غير التغيير. لا نريد العقاب، لا نريد معاقبة، وبالتالي فصلوه، لا نريده بتاتا. لدينا اولاد ولدينا بنات، احنا بغينا نقروا اولادنا في امان. المدرسة هي مكمل، الاسرة كتربي والمدرسة كتكمل، هو هذا المكمل فينا هو. الله اعلم. احنا بغينا ولادنا يقراوا في الامان. الدري مشى عينه برودة ما تسوق له حتى واحد.